شو صار لي عم بستنى هي اللحظة، واخيرا جبت الاول على الصف، رح اخلي ابوي يشتري لي مسكليت. ابوك الليرة ما تطلع من جيبه بدي يشتري لك بسكليت. انا كل سنة ارسب ابوي يجيب لي بسكليت جديد. بسكليت جديد؟ زمان اول تحول، هالمرة رح اشتري لي مسكليت. اذا ابوك اشترى لك دولاب كثير عليه. ماشي، هلا شوف شو رح اخليه يجيب لي مسكليت. بابا جبت الاول على الصف. يا سلام، هذا هو ابني اللي بفتخر فيه. بابا انت وعدني اذا نجحت رح تشتري لي مسكليت. ها بسكليت؟ ابني خلص وضعي الله ما بيسمح، اتركها للسنة الجاي، المهم انت نجحت. لك يا بابا انا من الصف الاول للصف العاشر كل سنة بنجح بدي رح اشتري لك مسكليت، ولهلا ما اشتريت لي مسكليت، انا هلا بدي مسكليت. خلص لا تصنعني، روح خذ لك شي ديك بيعه وجيب بسكليت. تمام بابا. عمو تشتري مني هذا الديك؟ ديك؟ عمو طالع برا، ما بدي اشتري الديك، اطلع اطلع. عمو كرمال الله اشتري مني هذا الديك، بدي اشتري فيه مسكليت. عمو اطلع برا، ما بدي اشتري الديك، ما بدي. وليه؟ اجوا على البيت. عمو اشتري مني هذا الديك. لك انا ديك؟ اسكت عمو اسكت، وطي صوتك، اجوا اهل البيت. عمو اذا ما بتشتري مني هذا الديك بدي اخليه يصيح ويحس عليك اهل البيت. خلص عمو اشتريت الديك، امري لله، امسك. الله يبارك لك. عمو ما بتبعني هذا الديك؟ هلا وقتك انت؟ لك هلا اشتريته منك، شلون بدي ارجع بيعك اياه؟ عمو اذا ما بتبيع لي هذا الديك بدي اخليه يصيح ويحسوا عليك اهل البيت. بسم الله ونعم الوكيل، خلص بعتك الديك عمو، خذ. عمو ما بتشتري الديك مني ب 400 ليرة؟ لك شلون بدي اشتري منك الديك ب 400 اذا هلا انا بعتك اياه ب 200؟ عمو اذا ما بتشتري مني الديك ب 400 ليرة بدي اخليه يصيح ويحسوا عليك اهل البيت. أوف. يا سيدي فعلا مثل ما بيقول المثل، علاق مع دولة كاملة بس ما تعلق مع ولد. مشان الله تعالوا خذوني، حبسوني بس خلصوني من هالولد مشان الله. عمو كرمال الله اشتري مني هذا الديك.